لما تلاقي جوزك بيكذب عاطل مع باطل في الاشياء حتى اللي مش مهمه وملهاش اي معنى ان هو يكذب فيها، فهتلاقيه بيكذب باستمرار، وبتكتشفي طبعا الكذب ده في حاجات كتير جدا، وتلاقيه بيكذب اكتر من مره علشان يخرج من البيت وهو خارج علشان هو بيعمل حاجه تانيه غير اللي قالك انه خارج بسببها. نمرة 2، لما تلاقي عل قوي خصوصية الهاتف، يعني انت الاول كنت عارفه الباسورد تغيره، عارفه على عيد ميلادك معرفش ايه، فتلاقيه هو غيره مع الوقت. ممنوع تيجي جنب تليفونه، بيتكهرب اول ما تيجي جنب التليفون، هنا في علامه استفهام. لما تلاقيه وهو موجود معاكي دايما عصبي، بيفتعل المشاكل على العاطل والباطل، بيبتدي ان هو يعمل لك اي مشكله، في حين لما تشوفيه بره مع الناس بتلاقي مزاجه في مكانه، هنا يبقى فيه علامه استفهام. لو لقيتي جوزك بقى عنده معارف جدد، مش وبس بقى بيخرج معاهم، وكمان مش سايب لك فرصه ان يبقى في بينكم اي تواصل اجتماعي، بحيث ان انت مثلا او انا خارج مع فلان، لو عايزاه تتصلي بيه لو تليفونه مقفول، تمام، لو تلاقيه هو بيكلمك وقع كده باسم ست تانيه، في اسم موجود كده في اوراق رسميه قدامك على اي حاجه، هنا تلاقي وتشكي شويه يعني مش كتير، هتلاقي نفسك بقى كده ايه، رحتي هاجمتيه وقلتي له لا انت بتخني وانت ما معكيش اي دليل اصلا، هتلاقي وانت بتناقشيه شن عليكي هجوم بطريقه احترافيه، شتت انتباهك، قلب عليكي الترابيزه بمعنى اصح. يجي يخرج مع اصحابه، لما تيجي تحكي له طب ايه اللي حصل، ما بيحكيش ايه اللي حصل، يعني قال لك انا كنت مثلا خارج بنتفرج على مباراه كره قدم، تقولي له طب مين فاز؟ تلاقيه ما عندوش اجابه لان هو اصلا مش عارف، وتلاقيه بقى ابتدى يهتم بمظهره بشكل غير المعتاد، بيزودها شويه، خصوصا في فتره ايه وسط العمر كده، الواحد بيحس انه بيودع شبابه، فتبتدي بقى تلاقيه ايه ابتدى يهتم بمظهره جدا، وربما يكون هو عايز يجذب انتباه حد، لان المظهر الجيد بيشد الانتباه جدا. لما تلاقيه بقى غير كلمة المرور بتاعت الحسابات اللي انت عارفاها اوريدي، وممكن تكوني انت اللي بتفتحي حسابه او عامل حسابات مستقلة بنفسه. لو انت متابعة مثلا الدخل الشهري بتاعه في البطاقة الائتمانية، ولقيتي ان في مصاريف كده مش طبيعية حاصلة وانت متعرفيش عنها حاجة، ملهاش اي علاقه بالشغل، هنا هتبداي تقلقي. لما تلاقي مواعيد شغله اللي انت متعوده عليها او عارفاها بقت غامضه ومش طبيعيه ومختلفه، هنا هتبداي تتساءلي هو ايه اللي حصل. لو العلاقه الحميمه بينكم بدا فيها شعور بالفتور، مفيش انجذاب جنسي بينكم، طبيعي اي مرحله يعني اي فتره جواز ممكن، خصوصا